علاوي انا مصاب، علاوي، علاوي لما ذاك مصاب، روح روح ليش طاح، ليش طاح. علاوي، علاوي، بعد ذاك يم البيت، بعد ذاك راح من البيت، روح. علاوي ما تروح علاوي. علاوي لقيته ولا لا؟ لقيته ولا لا؟ لقيته ولا لا؟ انت تلم بالبط علينا. يابا غالي يتراكض. عم الدنيا انترست بطوط انت مسودة؟ شو شو غالي يتراكض هذا كله هنا. انترست القاع الدنيا كلها تناقل ويطيح. ضيعتنا علينا، هذول اثنين بصفك هنا لقيت بس واحد. والله العظيم. هذا واحد طاح بالجملون، هذا واحد طاح هسه نروح نجيبه. صلوات على محمد وعلى محمد. صدق تحكي سيد؟ دول اعطيتهم اثنين. ها. والله. اعطيتهم بديهم؟ ايه. اثنين؟ ايه. وثلاثة هذول قدامهم. يلا. ايه. ثلاثة قدامهم. طبعا وهذا صيد اليوم، هذا حار بحار لعيونكم، لعيون كل المتابعين. طبعا هو رزق، لا احد يقول لي ما طاحن هواي، لو طاحن هواي، لو هو رزق، الالك الك والمو الك ما يصير لك لو شي يصير، الله وكيلك. وهذا الوزن ابو زيدون رمى الساتر، ابو زيدون رمى الساتر، رمى الساتر. وهذا الوز ولعيونكم، و17 الكضيناه وطيت للجماعة. طبعا اجونا يركضون، طيتهم اثنين وراح، يعني ما لقيناها اربعة يمكن تقريبا. خمسة؟ الله شاهد خمسة. خمسة. ولا تعب ارواحنا اللي قالنا ثلاثة من عتب. يابا تعبنا الله وكيلك. تحياتنا لاخوتنا طبعا جميعا من الشمال للجنوب، ومتابعين سيد حسين النوري، عليكم بال like والاشتراك. الله يحفظك. شو قناة ميتة؟ اي ميتة. هاي احسن نشر واحلى نشر وتصوير كله مباشر، يعني كله اول باول، كله حار بحار على قولته عم. ايوه. هاي الكاميرا تشهد، احنا خاف يقولون على قولة السيد يسممون دواشه. هاي الكاميرا. وان شاء الله نواصلكم بهم بالجديد. كله جديد. كله جديد. وينهم؟ كله جديد. اخوكم رمى الساتر. اخوكم رمى الساتر. ها 15 بعدين 17. يلا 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 اخوي، يلا واحد يلم، واحد يلم، واحد يلم. طول سكين سكين ظل هسه توقف السكين. لا ولا وحده تحركت. لا لا بين بجناحها ترى اللي جاي اظن دور قبل وعلي ليش عدلات هواي بين. دير بالك لا تعورك السكين حميد. طبقها طبقها طبقها. يابا مو غميج هذا. لا وين سويته فوق؟ دير بالك من القصم من رجليك. لو اذا عبرنا ورمينا. هذيك وحده غاد. يابا هواي وين؟ ذيك وحده بالنص تو طارت. ما ايش قد بالله تنقل؟ 9 مو؟ 2 4 6 8 9. ها؟ 9 من عدد المهندس. لا والله عم خوش رمية زين 9 دافات. لا والله تحرك برزيها. ها؟ من غير الراحة ايش قد؟ يلا الحمد لله والشكر. ختولي ختولي. 4 بحله عميد كل شو ولا السكين. سيد هذا اللي ذنب بعد بحركة طيب. هذا فحل، هذا فحل. فحل فحل فحل. فحل فحل. سعيد شمرت وين طارت؟ هناك قبالك قبالك كل شيء. بالقصب؟ داعيكم خادمكم ابو زيدون الدراجي. رمروف. ميت الساتر. حياكم الله العزاز. هو التسولف لي شو راح نشيلهن بالدراجه وكل شيء ما عندنا، دراجة واحدة وحتى قونيه ما عندنا، حطيناهن بشريف الله وكيلك، والسيد افتر وانا منها عبرت لهيك نفتر رجع لي بعدين. حياكم الله العزاز.